سلام كبرات نقعد عن مزاهم حدشت هوينا سمهار بحال أزا channel كا نحاويلا نحاسبلا وحنسأنا عبيلا channel يامو أبز عالم عوتات كلنا نخنبر سو نقعد عن مزاهم share مقوار subscribe مقوار كا أي نحمق يا نايلوم ما عند topic كا حيزنا يومتينا زلنا بزعبا victim mentality زلو وسب قداي التحساسبا زلو 7 حلافنت بسكم 7 بزعبو لو ما عند discuss كنقبرينا so سنة مكتال يكبرلنا so لو ما عندي زي بطعم أقداسيت كل جزء تصبي أزنا ورك يا أخي جبرة because من نابرتنا هوينا من نابرتنا راح دي كونت كابك هيوت ناس تعين قطون تسانا خلون نقرس لو زخنت بزعوا زي فيديو maybe زي راح يكون كجبر كان maybe next time كان بزعوا أكبر هوني كذا بعمل قداسيت سو زخنت so yeah victim mentality كنبل كلناسي انتي مالتنا إنا عندنا هنريو صبيرنا لو ما عندي كم زي إن شاء الله سب نمارر دك سوات كنا نتولد صبوا زلنا رسينا هلا جيزة نمارر نرسع كلايك أنتي مثلنا تي هوت ناسي قداي ناي تزقات أمنا نقرات كويني سمعنا نابنت وي إذا سدتنياتات كوينا وي سبوت زعنا وي government وي سرحنا وي قال كل جيزسي بقى كم زندي وهم زندي حاجة إذا حقنت يقولون يكونه حقنت الله وي جن أبو أخذ سنة حكى لك حاجة كابت حقنت وتخصنا من رجعي غير مالتي جت زقات أمك عالشجرات كل جزء يقات مكاينه وحكي يحمكاي أبو كوف كتب التمريض كاجن بقى من رجعها مخانو كتفلت على كحجي زغا نقلي خاسب كم كحم مكاي خلي قنط وكافر لا انت already a victim mentality هل خاخوينكا كم يوالت قالت ان شاء الله هم زي defensive تكون انتي مو شجرا قاعد مناني مو سددنياتنا وامانه traumatizing دي خندي trauma زرا اخو 7 دي قال الكا تبل ازخا ملكت ينبعلو دا you're choosing أو تسنح تمرج أخا تقبر كم زلها مالتي أو تمرز كم زلها so هذا خابتي نسمع من قراتي بتدقق قام مالتي سدت سلزخون نمبر عدنا تزخون يركو كم زي مخنان ويكا كم زي واتساي همز إن شاء الله سبنا عي كل جزء يبدلني انتي نعي كم الزقات مني وي زخانة همزي كمز كنترول دي تقبرو نقار سخا تزقات منا بيوتنا عبنت كابنشنا زقات منا اور بسنك تزقات اما زوسدنا يم choices قاله زون كلهم زقات اموناسي بسنكوس اتخنبوص حوز دلنا نقارسي وين خينا عبس نتقومولو مخنياتي هجي مخنيات زخون زلوها حقنا سلازو يقولي كونه حقنا تالوي جن كم تخل جيزان ولا life فتنة سلازخانت it was expected something to happen احنا ها مسؤول من كيد بري كم زي heaven تتخونيرا maybe everything would be smooth قلمله so حجي أبزخ أنتينا كنستوعب زلنا نتقوم لهم زرباتاتي حقنتنا هم زخون همزي كلاس ويل كاندي سدت انديزي or بقى بطعمي 7 دي زي رادة أكاهينو أرجله بس 5 ساعات نقولسي كي ترى درام جمعة بزرباني الجمعة إيش اللي حسب تحاسبها مش إيش الزربة ده حرايقت ميحير أجن سمعة بقى حقنتنا يخوني جمر مالتي شو عخا إذا نجرز خاني من تايو زمتنا نعبنت نفسنا خن كلاخل كمزي وين تخوينا دينا فعكو خيتبل وين تخوينا جرنا الله وجلاسي كم excuse نتقامل كم زم كلاخل إن شاء الله مخنيات كمون نتقامل له سلازخونا نعبنت سبع له بتزلوا دي عقب
ويدما أبتزلوا خوان ديش مشان ديش تمارو وي أب كلامي خمس نيرو أب كم زخلنا ويدما بإرثا خلنا ويدما بكلم زخنا شو يتعمل الله جس يكايد بالعين السب تاي تبنابت إذا حجي عاب victim mentality نؤمن له أي نؤمن له مالتي نعنا هانتا يتجبرنا كم زي يحزك أسرك تراب جبرك إن شاء الله مثلا كالك كتب whatever it is إذا زلنا هيوت بق أتمسجن كنا بلا لنا إن شاء الله نايك أدم تناتهم صبغة نيراتهم ناتنا هزيا so we have to be بق مرة إن شاء الله كم زي grateful مش شجرة مش صبغة مش كله مالتي because بهو عند excitement تزيرينا يا بقى كم زي ولا أبتناتهم نيرناتهم نخون the same mentality محلونا نيرو because حق إنه تزلوا وصل زي خوانه it's just because we're choosing أن إحنا نتنايك أدم سب ورنايك أدم بهلي ورنايك أدم جيزة كنرئن مرة سلزلنا إمبري بقى أنا بحكي إذ هوتنا حما أكوين أورناتهم كابناتهم ناتنا خفي وقال ملا سلزخون يكون ناتهم أبجيزهم شجر ناتهم نيروم زماروا له نجارات نيروم جن إذا كان السؤال لزلنا حدا جنيا مرزي كم زي إن شاء الله كل جيزة كلا كم سوزي كون نيرو كلا بقى هيوت كاكم ولا خونا تحت خير كابكم أقول you know what بقى الزول هو هيوت the best time يزولكم إن شاء الله the best time ما هاتوس فترة ناسي يجاج أيجاجني مع أبي بلنا نعنا زيات سوا so أيجاجني نسو so إحنا how we have to have that trust غلونا لو فترينا هون أم نفسنا يهون إن شاء الله like yeah أنا نزاجي زي تبيله أنا حجي imagine يقبرني أبتناي كلام عادي كلام مولاد I mean قال يسوي فوتو خلو خدني أنا بوجني like this is what I want this is what I need أبزاز زلوا خوا حجوستي الحمد لله إلي زغير oh yeah social media زلوا كله زلوا إذا مالت جن تقول شجر حالفنا يو تجلا صبوني رمالت أيقونة ناتو pain نيرو ناتو علو وبحجون كنت زناي كلوي ناتو pain جن تفعل اللي زمت زولو شو أو وخن إحنا خنتسأل نحدو أبت أنزاتي أبتي زجات منا دسديب لنا situation or circumstance أوس أنا إحنا what do we choose أو ندم مررنا خنتسأل نحدو ولاس you know what زجات إيمان عندي أنا سدتني عندي كاب سدراي تفعلي الله كاب عدي كاب هزبي كاب بزح تفعلي الله عندي قل you know what زي أنا عيمو one time زنبرة زعلم so I'm not sure مع عسى كمتي كونو زلوا وقال ملتات we don't know whether كوني أي كونني or ألنا لينا صح يلنا so بزاد زلات النجل تبقى كألنا عمي كجبري إلنا كنحسب كلنا كابتي victim mentality نابتي حلاف النتاوي التحساس بان حلف مالج كل جزء هاني كم زي ولا today today هيوتنا مسبنا نبرو ويمس فاميلنا قال ملتات إن شاء الله ولا نيش اللي كم زي disagreement دي ولا دي مسمى مع قالهم نتذكر له كل جزء تقال هذه منها رازنا ناتي إيدن تاي نيرو إن شاء الله ما ناتو إيد بينا يتطاعني never anything زقاتم السخاخ انتاي نيركابو إن شاء الله so did you choose مليس كانت نجارة تعبابي خيرو or بأنس أروح patient وين كاد أبو يركادي خحليف كيو ولا قلم إن شاء الله جي after day to day نجبره كم زلك كم مسل كانت ريو نوع له نجاراتي whether أبو وين نبتي victim نطري ويكا نبتي حلاف نتاوي أتحسس ونطر مالتي so حجي victim mentality سي بوتاي فيلنيو ناتوس أب حدار سب حدار ويا بحوات أب family أب قلا فيلنيو أب كل الله exactly everywhere ولا بيننا عندنا برنا خلنا خماني بقى ترى أكون عينة الميدنا نفسنا always كتركبها نجار زخانة إن شاء الله كم زي نمارو رولو نجار ويا أو ممخنيت هاجرنا نزان حلو قاله كتركبها كم زي إحنا كم زي perfection كنت أبيبلنا كام نفسنا كم زي كل نجار بحنسى أب كل أسبوع يدخلونها جن at the same time كا you know what أبدي أقرب أبي له هندو دحاني زي أحد priority ناتي سلزلان ده نبتي
مستصفوفكم أخ خيدة زبلة تحساسبا أنت لا بقوان زي وجدنا يوم كم زي دمرنا مرروا سوا كم كوننا because family تقينو حد جيزة مرة نفسها أبت family تقاه هوت كاترس sometimes أبصراحة نفسها ترس sometimes إن شاء الله كم زي قالوا نجارات دا excuse نختاره بقوله easy زخون جيت victim mentality نحير من بزحكم وناول مرة فوكس مقدار عم نتايكو ده كيهو عم نتايكو بزحكم هذا أبتزل خيا مرة صبوت حتى actually ده أبتزل خيا ستاك تجبر زعلم one time ينا نجبره نزا one time نبر عالم سي بقى حنطي تتكلمنا لا ندم مررنا قال ملا نحلف أمرتي which is بقى مهات زيادة كم زمش فتنا نايت مرت قال ملا نايز خونك تحلف قال تجلمش سي خط عباي فتنا so ساس بقى fail جركاس إني accepted by choice fail تجبره مالتي so إذا كان حدا جناي نحنا نزارو ولا زلناها because نحنا نفسنا الزخا خيرنا نقول لين حبيت سرنا كنا الزخا خرس لزلنا ينازي أرسلنا مصو زلنا أتوم قدامي نقر أتوم pattern أتوم تداقام زقبورو نقرات كنستوعب لهم علينا اتزرباناسي simple لهم عندي سدات عندي خوينو كم زكوا خوينو trauma كوا خوينو كم زكوا خوينو كنبل كلنا زي أكن حزان نفسنا لنا because ترى زي حزنايا أو هنبرينا مالتي كابكم جنتين قبر أوكي اتحققنا تعلمش trauma له تسدت له تقال له كله زقات من نقرات علومش أوكي نوع كم زقات إمو با أنا أنتي مرز كجبر عبز good days إلنا هنريو لنا شعو كم زي as I always say let's take moment نوسدمو جيزة وسيدنا أنا سكأبزي كم زي brush off عين قبره كم زي حدا نقر كجات مننا هولوسي sometimes نفس خوي كيتش أنا نقوي قليل كاسي even though تحسبوا اللي جيزة كتبوا زقب كخلاص شلل نقولهم شالله كم زي جيزة زينه وصو إننا راح نتي روتين كله نقبر وصو إننا عبت قبلنا نخيل instead of comical ولا even painful يكون جيزة نوصله you know زي كاب victim mentalities ناب responsible mentality كل وشي كلنا عنا في الليلة يا نوصله ميلاسي نستوعب له نفس ناس كم خمس إن شاء الله كم ينقبر علينا then شعو purposefully كم زي كونيلنا نغيرتي دوي الزراربانا قالاتنا نوصوم حجن إحنا سباتنا perfect هيكوننا شح جيزة أنا خمسة عيلة صح نقول مي بتجاجي قبل لنا جن تي أبزي أتصبوا أنا قرت منفعة زبالتي كتحزانة بصحة خلها إن شاء الله أو زي أتجاجي أتحسس بايك مهناتو كم زلك مش جيم كيرنا like bicep quotes عادي اللي قتيل ناسي bicep سوي لايت واتس نمش again and again كتدقاق ملالة كلو ما عندي 15 تقبل تقولين كان next time 3 دحريو انت بزحه like different عند exercises كتقام لك كله ندا جبركاس like بزح سعري يزيد لك مش نخت الطريقة so زي حالك كما أمورنا it's up to victim mentality ترى الله كوينو الله definitely علنا somehow always تدرجة يزفال لمبر علنا somehow سخمزي قال خنبل كز انت يدي naturally always protect قبرنا رأسنا نابكم خمز خين سرح ويكين تعب ويقلم شرب نت pain كنكلا خنبل نتك أنزا خيمة أنا خنبلتي أو excuse me أوه بقى خمز مشفنا إن شاء الله كم نقبر الله so كم من رخبة خلنا نفسنا قلت إفنا حزب بيلنا okay another story نغيرها شوي you know what بقى this is ناتج صحفتي and I'm happy with it you know because maybe أنا كم تدا حاسبه زنا work life I couldn't but God كابتا أنا نفسي حاسب الله فتار كون لعلي plans not developed a plans الله نعي and I trust God أبزي غير نزوله بزا situation غير نزوله it's نزخون أنا غير purpose الله إن شاء الله so أنا open mind أحيل عيني حنقولي كفيفة
እንታይ ክመሃር ደልየ ኣለኹ ካብዚኣ ጉዳይ እዚኣ ወይ እስከ ካብዚኣሲ ነዚኣ ተሓሊፈያስ እንታይ ዓይነት ሰብ ክኸውን ስለ ዝኾንኪ ኢልና ብኣዌርነስ ንሓልፎ ምሻሎ ከምዚ ነቂሕና ንሓልፎ ዘንሽዑ ከዓኒ ፕራክቲስ ንገብር ደወይ እንታይ ኢልና ንዛረብ ምክንያቱ ንዛረቦ ንሰምዖ ኢና so it becomes ናትና identity ናትና reality ንኸይከውን ናትና reality በዓልና ብቾይስ ንቕይሮ ማለት እዩ so ሕጂ ኣነስ when I say you know what this is the best time ዘለኹዋ ክብል ከለኹስ doesn't mean I'm always happy ገለመለ there's times ድመፀካ ጊዜ ኣሎ ግን ድበዝሐ ጊዜ ግን you know what this is the best wala even sometimes wala ከይኮነ ከሎ ኢልካ እንዳሓሰብካ ከምኡና መፀካ ከሎ you know what no challenge ትገብሮ ነቲ negative story ኣብ ሓንጎልካ ዝህበካ ነገር ይ challenge it by ጽቡቕ because ተሓሲብናዮ ንኣብነት ነበር ዝኾነ example victim mentality ዝንገብሮ ነገር ንዘክር እሞ ስደት ብቐረባ ስደት እንዲ ኮይኑ ኣነ ደይ ዓደይ እንዲ ኮይኑ ገለ ንብሎ ፈጣሪ ኣምፃ ኣቢሉ choose ተዘግብረና ነይሩ whether ጥዕናና ኣብ ዓድና ምስ ስድራና ጥዕና ዘይብልና ወይ ከዓ ስደት ዝኹሉ trauma ሪኢና ወላ ገለ ግን we have a chance to thrive ምሻሎ ንኾነ ዕወት ተለናስ which one መረፅና ጥዕና ደላትካ ስደት ደላካ ያ ሕጂ እንታይ ይገብረና እቲ victim mentality ግን ነቲ ዘለና ፀጋታት blessing ከምደይ ንሪኦ ንኸውን ምሻሎ ንዑ neglect ንገብሮ እዛ በቃ እዚ ናይ ጨራሩ ድምፂ ሕጂ ንሰምዖ ዘለና እዚ fresh air ብዘይ ኦክሲጅን ነብር ነስተንፍስ ዘለና በቃ ካውንት ክንገብሮም ተጀሚራቶም blessing ሲ ኣይውድኡን እዮም so ሚዛን ተዝህሉ ነይሩ እቲ ዘጋጠመና ሕማቕን እቲ ጽቡቕ blessing ዘሎ በቃ ይምተረኸበን ኮን ነይሩ ግን ነዚአን ነዕብየና ንሕና ባዕልና ንውስኸለን ኔጌቲቭ ሓሳብ ሽዑ ነቲ ዘለና ፀጋ እንዳሸፈኖ ይኸይድ ሽዑ መኽሰብ ተዝህልዎ ነይሩ ኖ ኣብ ዓለም ኣይንሕጎስ ዓለም ንኸስራ ይዳርያኻ ነቶም ካልኣይ ዓለም ንፅባኻ ንዕውን ንኸስር ማለት እዩ ሕጂ ሓላፍነታዊ ምዃን ኣብ ሂወትና እንታይ ዓይነት ንፋስ ትገብር ሓላፍነታዊ ምዃን ዳ ሓደ since one time ኢና ንነብር ዘለና ብዛ ዓለም ካልኣይ ግዜ ሞይትና ይንምለስን ኢና to the fullest ክንነብራ ዛ ዓለም እንሻሎ ከምቲ ሙሉእ ጌርና ክንነብራ ይሕግዘና whether ንኣብነት ኣብቲ simple ነገራት ነርምዳ ካብ ዘረባና ካብ ኣክሽንና ዝኾነ ነገር ክንብደል ከለና ሕጂ ንኣብነት ማዓት ሰብ ዝብድል ሰብ ኣሎምሽ ወላ ሰኻ ከይበደልካዮ ከለኸምሽ ሽዑ ግን ኦኬ ናተይ ኣብዚኣ እስከ እንታይ ነይሩ ምክንያቱ ንኣብነት ዝብድለካ ትፈትዎ ሰብ መሓዝኻ ዲ ፋሚሊ ገለ ህሉ ገለ ኣነ ዲ ማራ ኦቨር ጊቭ ገይረዮ ኮይነ ክንብላልና ምሻሎ ከስከም ዝወላ ሓንቲ ከይገበርና ተደኣ ከመይ ዓይነት ሰብ እዙ ከምኡ ገይሩ ገብረን ጥራሕ ተይልና ኣይንቕየርይና ዘለና ንሕና ኣይንሓታይና ዘለና ናትና ፓርቲ ኣብኡ እንታይ ነይሩ ሽዑ እቲ ፓርቲ ከይተቐየረ ኣብኡ ንነብር ማለት እዩ እቲ ሰብ ከዓ ኦኬ another ሰብ እቲ ሰብ ክቕየር እዩ then ሽዑ but the same different player but the same game ክትመላለስ እያ ሽዑ always ከዓ ከምኡ ክንብል ክንዲ ንመዓራረ ሕዛ ኣቢልና ነብስና ንመዓራረ ሽዑ እንታይ ይጠቕመና ሓደ ኦቨር ጊቭ ንገብር ተለና ንቋርፆ መረሮቱ ኮይና ንገድፎ እታ ዋን ታይም ተዋሂባትና ዘላ ዓለም ከኣኒ ብምስጋናን ብሓጎስን cuz the more ትሕጎስ the more ጽቡቕ ትገብር ፈጣሪኻ you know what recognize ገይሮ let me give him another one ደኣብለ ካምበሪ በቲ ኩሉ ንግለክት ጌርካ ክሕድ ከተብሎ ከለኻስ በቃ ማዕረግ እንደይ ክሕደማት ኢና ማለት እዩ every single day ንሕና cuz ንኣብነት እንዳመፃና ኸልና ዝተኸሰሩ ሰባት ብዙሓት ኣለውምሽ whether ኣብ ሰሃራ ኣብ desert or ኣብ ባሕሪ ገለምሽ so ሞ ፈጣሪ ዳ منعهم ደሂቦም ነበረ ንዓና ኣንሕና ቦታኦም ዘይንኾን ነርና እንተ ዳ መፂና ነማር ጥራሕ ኮይናሲ what's the point of it احنا ዕላማ ኣለዎ ፈጣሪ ንዓም ክወስድ ከሎን ንዓና ክትርፈና ኣለውምሽ so እቲ responsible ምዃን
ካብ ጭንቀት የድሕነካ ምክንያቱ ማራይ ጓህዘም ጸልካ ዝ ቪክቲም ሜንታሊቲ በቃ ኩል ዘጉይ ኩል ጊዜ ጭንቀት ድመጸካ ተመጸካ ብለሲንግ በቃ ከምዝ ንኸምዘይ ትሪኦ ይዝገብረካ ኢንሻአላህ ይሽፍነካ ሶ እቲ ሓላፍነታው ተሓሳስባት ሒስካ ግን ጽቡቃት ነብራ ዛ ህይወት መሪስካ ኻት ጽቡቃ ሚስካ ከምዝ ሕጂ ንኣብነት let's say Ford መኪና ክትገዝእ ኢልካ ተሓሲብካ ነታ Ford ነታ ዘለኻ specific Ford መኪና ቅድሚ ሕጂ ብዙሕ ኣይተስተውዕለላ ኢልካ ኣብታ ሓሰብካያ ግን everywhere ኣብ ጽርግያ ትሪኣ ምሽ ተራ በዚ ሕንዶ ገለ ከማኒ ካትብል ከኣኑ like ሽዑ ዝበዝሓ ምሻላ ተስተውዕለላ ጅና እቲ ጸጋታትካ ኮሚ once ንጸጋታት ክትስተውዕለ ጀሚርካ ካልእ ጸጋ እንዳራኻ ካልእ ጸጋ attract እንዳገበርካ ኢኻ ትኸይድ ካብ ካሕዳም ህይወት ናይ ፈጣሪ ይወጸካ ኢንሻአላ ካልኣይ ካኒ እንታይ ዳ ንጽበ ነርና ሞ ኢንሻአላ ከምዚ ኦኬ ቀደም ኣይፈለና ቲፋቲና የነዝዓለ ሕጂ ምስ ዓባኻ ግን ትዕቤት ማቹሪቲ እኮ ትዕድመ ጥራሕ ኣይኮነን እቲ ኣተሓሳስበኻ ከዓቢ ከሎ ኢኮ ኣተሓሳስበኻ ኻስ ላይፍ በኸም ዝሓስብኳ ባይጸንሐት so እዙውን ኣሎ ግን does it have to be bad even though ማዓት trauma ማዓት ፈተነ ገለ does it have to be no it doesn't have to be maybe ዝናቱ ጽባቐናቱ ክስተያሎ so ዓለምኩም ያ ፈተነ ያ then ኣነ እንታይ ኣብ ጃሚዕ ዓይነት ኢልና ኢንሻአላህ ክንሪኦ ኸለና በቃ ሰላም ዘለዎ ህይወት ንነብር ጽቡቕ እቲ ንኻልእ ሰብ ሕማቕ ኢሉ ዝሓስቦ ንዓና ግን it's beautiful and الله ሕጂ ብሂል ኣሎ ኣብ ትግርኛ ዝኾነ ሰብ ካብ ሕማቕ ነገር ተወጪው ካብ ሓደጋ ወይ ካብ ሞት ዝበልዖ እንጀራ ኣለዎ ይድምሰልኩም እቲ በዓል ሓደጋ ደጋጥሞ ሰብ ግን ኣይርአኒ እቲ ደገ ዘሎ ሰብ ግን ካብ ሕማቕ ነገር ክወጽእ ከሎ ዝበልዖ እንጀራ ኣለዎ እዚ እያ በሓቂ purpose ኣሎ ማለት እዩ something ኣሎ ማለት so እንታይ ከ ከምዚ እንተዳ ነፍስና ሆሙ victim mentality አልሚድናያ ነቲ ልክዕ ከምቲ ናይቲ መኪና ጽቡቕ ሞርንሪ the same thing negative ክትርኢ ከለኻ victim ክትከውን ከለኻ ከም ዓይነት ያ ኩሉ ግዜ ስኻ ውጽዕ በቃ ትደልዮ ነገራት ትረክምሽ like ንኣብነት ትደልዮ ገንዘብ ትደልዮ ሓዳር ትደልዮ ውላድ ግን ነፍስኻ ስቲል ከም ውጽዕ ኢኻ ትሪኣ because it's not እቲ ደጋው ነገራት ኣይኮነን it's the ውሽጣው ነገራት ስለዝኾነ ዘይተመዓራረየ ዘሎ ወላ blessing ይምጻእ በቃ ንዓኻ ከም ጽቡቕ ኣይኮነን that's why ከይት ሓጎስካ ትነብር ሽዑ so ነቲ ዘለና ብዙሕ ጸጋ እንዲ ዘለና ወላ እንታይ ድበሃል ጫማያ ደይብለይ ዘማረርሲ እግር ዘይብሉ ምስራኹ ገለጽ በሃል ኣሎ ምሽ ካባና ዝኸፈ ኩሉ ግዜ ከም ዘሎ ፈሊጥና ነቲ ዘለና ጽቡቕ ንርአዮሞ and then ሽዑ everywhere ኢኻ ትረክብ ጽቡቕ ንኣብነት ሕጅስ simple ያ ኣብዚኣ ጽቡቕ ክሪኤ ኢለ ተሓሲበሲ እዚ ግሪነሪ ጽቡቕ እዩ ናይ ዘንጨራሩ ገለ ኢንሻአላህ ናብትናት ይብላ ገለ መለ ብዛዕባ ካብ ቪክቲም ሜንታሊቲ ግን ንበይንና ደጋጥመና ኮይኑ ስንሰማዕና ንበይንና ወላ ንኻልእ ሰብ ከም ዘጋጥምኮ ትፈልጥ ኢኻ ግን ከምዚ ሃቢት ትገብሮ ኢንሻአላህ ካልኣይካ ከምዚ ንእሽተይ selfishness ካ ሕዋስ ኣለዋ ምሳ ምክንያቱ ነፍስኻ ብሌን ክትገብር ነፍስኻ ክትሓትት ኣይደልኒ ኢኻ ዘለኻ ክትሃድም ጥራሕ ትደልለኻ ክሽፍን ውጽዑ ኣነ ገለ ጥራሕ ክትብል ትደልለኻ ማለት እዩ so እዚ ኸኣኒ መመሊሱ እንዳጣሓለካ እዩ ዝኸይድ so ካብዚ ማራ ክንጥንቀቐሉ ዘለና ሓደገኛ ዝኾነ ኣተሓሳስባይ ሽፍት ንግበር identity ናትና ኸይድ ኾን ዳሕራይ ከምዚ ተደኣ ክላ ኣነስ በቃ ኣብ ዝኸድኮ ኸይደ ተይ ዘይሰልጠን ወደይ ትይልካ it becomes ከም ዘይሰልጠን every time ሽዑ ገለ ነገር ክትሓስምከ ታያት መልጽእ ወስኻላ ዘይሰልጠካ ኢንሻአላህ ኮም ይመጽእ ከዝ already ተስሓው ርእስና ንሞልኦን ብኸምኡ ነደልድሎ ኣለና ማለት እዩ so ንሕና ግን በኣንጻሩ you know what ገለ ቻሌንጅ ክትርኢ ከለኻ ነቲ ኣተሓሊፍካ ዝማ ኣነ ዳእሞ ገለ ዓይነት እንደ ንኣብነት
حنتي أنا example زقدفوا حراق أي زبل ناقر زربا كلام كم normal casual أول نيرة because كمو هاي تحرق باقة لما كم تخاف جزا or something said سمع زنور كجلا I thought هم حراق مثلاً حجة I'm so the most calm person اللي أنا حاسة نفسي I'm very chill. أتي shift geared identity نفسي زوعة زنوركو قدم كم زحرة إلى حاسب كله I remember قال لك قاعد نقول لك بنكا بالنيرة ده حراجل مش ده تمهاركا ده صفحكا ما تشور نخون كا كير قال مش جمك no actually I'm really good سكاك control كجبري إلى مش control يقال سنة بس مش control قبل بوجي رشعو it became my بقى مننتي كوين إن شاء الله حاجة I'm like so relaxed أنا حركان mentality shift كمان yeah because حراء تيلك whatever زقات مك حراء تكون هم أنا I'm very patient تيلك شعو I remember كحرق أولي إزقبق نزنا برا situation زقات مني إن شاء الله هم زفتنا كان نقر إن شاء الله أكون ونقر انتي مزياتني انتي ما أنا مرة أفكمسات قال نفسي زي دراما قال مش متذكر تنشعو دارا أخوان نفسي the way I handle myself كم يخون فمزي أنا يبلني شعو الحين تغادي يسمعك أخون إن شاء الله قدم مرة زحرق أكازنا برسي كل نقرات ويقله then so to identity نغيره إن شاء الله كمزي سدتني عندي traumatized كوين عندي نعيد بقى family بالليل or كمزندي خوينه cause I have tried it فتنو إياها خمس إن شاء الله like أنا خمس خوينه خمس قلم بقى قلب بوزو حتبي لها ده حراجن مسفلت كايدن مقيارو نعها دبلت إن شاء الله so by choice كير كايو you see all the blessing تقولوا صبوا أب عالم زلوا نقرات دار آخا بقى بمسجانا زملاء هو تريمش بعدها خان روحها attracti خات تجبر شعو نزرع خاي شعو صبوا تجوا يا خات دلي صبوا سايد ناتو يا خاتري إذا بكيري كل جزء كتر آخر لخا قال يسب راح آخر يا فتا فرق راح هذا الله رخله سخاجن تغيل كان بتاع ملئت الله الله أقول الله إلك خاتري so it's a mindset that we have to train every time training جرنا كاب قالاتنا جميرنا كاب تجبرنا challenge نجبر كمتسألنا خلو نحيله completely خا كابو نوتسا so نقوم ونكون واتسكا of course ذا channel نقوم يلنا جيرنا and بس قد أمخا سومنا ونقبره book club علينا اتمتحفتنا نبوه كلنا يعبيتيو fiction قال كنا ننبب fiction is not bad جن اتنحنا ننبوه بقى عبيت توموركاسة أباينا زم حيشلنا أكيدانا بعلم الرأيانا بعلم زلنا ويت day to day نقبره زقبقنا نخن عوت بحنسا كنا بيبنا نعبيلو سومناوي أبزوم ترقيبنا لنا بدحريو خامنيسنا خا أب عبيت اتي أكشن نوسدلو أب عبيتنا ناي نفسنا محياش كمدب كألنا بحنساين ربعين كلتين بوزح ساعتين وسدنينا so join تقبرونا بخبرتنا عدمكم نتفولد سبات أبكم زلوا هيوت أركم زجد سام أناس enough is enough بقى هيوتي بعليك قوات أتسرع إلى حجي كابز عين زلوا هيوت سك بتحيو زلوا حجوس أبز هاللغة هاللي whether أفريقيا whether Asia whether West هاللي it doesn't matter إسي ده زلك كمز once أبت عقب هيوت كتبت سحكي لها بين سبك بين كمز أنا زلوا هيوت كنبروك حجز قليل كأخذ حسب so yeah كتصنبرونا نقدمكم and الزوم نسجلوا لينك سمسال أكاديمي علنا أبو join نختقبرو it's نتسا لينك على every video كليك يركم join كوينكم family خنو والحين تقصي قبلكم it's all free yeah unless كال extra service تزيد لها it's all free سكع next time بخالق topic حيزنا نمتز interesting topic حيزنا نمتز خاني سلام كنا يقبر لنا victim mentality كاب حجة training نقبر له and
كلهم جزانا خاني أب روعي الرهبنا so yeah see you